عمر بن الخطاب. هو عمر بن الخطاب ابن نفيل ابن عبد العزى ابن رباح ابن عبد الله ابن قرط ابن رزاح ابن عدي ابن كعب ابن لؤي ابن غالب القرشي العدوي. يجتمع مع رسول الله صلى الله عليه وسلم نسبه في كعب بن لؤي بن غالب. يكنى أبا حفص، هذه كانت كنيته، ولقب بالفاروق لأنه أظهر الإسلام بمكة ففرق الله به بين الكفر والإيمان. كانت هذه سبب تسميته الفاروق، لأن الله سبحانه وتعالى فرق به الكفر عن الإيمان حينما أظهر إسلامه بمكة. متى ولد وأين ولد؟ ولد عمر رضي الله عنه وأرضاه بعد عام الفيل ب13 سنة. وأما صفته الخلقية فكان رضي الله عنه وأرضاه أبيض أمهق، تعلوه حمرة على وجهه، حسن الخدين والأنف والعينين، غليظ القدمين والكفين، مجدول اللحم، كان طويلا جسيما، كان أصلع، قد فرع الناس كأنه راكب على دابة، إذا رآه من ينظر إليه من بعيد يظنه راكبا على دابة من كثرة طول قامته رضي الله عنه. وكان قويا شديدا، لا واهنا ولا ضعيفا، وكان يخضب بالحناء لحيته، طويل السبلة، وكان إذا مشى أسرع، وإذا تكلم أسمع، وإذا ضرب أوجع رضي الله عنه وأرضاه.